تعالى شيل الريموت ده. طب اعدل الدنيا وبعد كده ابقى اقعد هنا. تعوج الدنيا كده ليه؟ عادي الدنيا كده. يعني اعدل كده واقعد هنا اهوت وحط العصاير واشرب براحتك، بس ليه المنظر كده؟ اوعى جنب كده. تعبني جنب تعبني مش قادر اقوم. ماشي اقعد هنا اهو، هنا اريح. اوعى بس كده. بقول لك مش قادر اقوم. لا حول ولا قوه الا بالله. انا بقول لك حاجه، بقول لك تعالى اقعد هنا مش هنا. ما قادر اقوم شويه، لسه فطران شويه هقوم اقعد هنا. لا حول ولا قوه الا بالله. المنظر وحش يا ابراهيم. طب اوعى بس كده لحظه، تاخد بس بالراحه. بقول لك مش بص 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 هي عماله تعمل ازاي. بص فين وفين؟ بالراحه بقول لك. دي بص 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 مش مرتاحه، الترابيزه حرام. اوعى بس تعالى اقعد هنا اهوت وهجيب لك الحاجات ديت بقول لك انا تقعدي ساكته في ايه؟ ايه ده؟ في ايه وفاء؟ ايه ده يا ابراهيم ده؟ انا عايز اقعد شويه في ايه؟ انا جسمي مستريح كده. انت بترمي الاكل ليه كده بتاع ربنا؟ ليه كده؟ اكل ايه يا وفاء؟ ده اكل يا وفاء؟ الشرب يا ابراهيم بترميه كده ليه؟ غصب عني. في ايه يا ماما؟ بصي انت ليه بتعمل كده؟ بقول لك تعبان وانت عايز تقوميني ليه؟ وانا غلطت؟ بقول لك اقعد هنا اهوت احط لك الحاجه على الترابيزه واشرب براحتك. واعدل الترابيزه، اعدل المنظر ده. طب فيها ايه يعني لو قعدت شويه كده استريحت شويه وقمت فيها ايه؟ شايف ابوك؟ بص وقع، بص رمى الحاجه ازاي. بقول له تعالى اقعد هنا اهوت واشرب براحتك هنا. انا غلطت. بص عوج الدنيا. بقول له اعدل الدنيا واقعد هنا براحتك واحط لك الحاجه على الترابيزه. انا غلطت. حدفهم بايديه كده. طب فيها ايه فارس؟ يعني انا مستريح كده فطرت وجسمي ريح بقول لها 5 واقوم. بص يا ابني بص يا ابني بص يا ابني. مش مستاهله. بص برضه بتزقني. انا اللي بزقك. بقول لك بص الترابيزه مش مرتاحه بس مش مستاهله يعني كل ده. مش مستاهله. مستاهله يا بابا يعني. قول لها هي، انت بتقول لي انا؟ بقول لك رمى يا فارس الحاجه كده يا فارس. ماشي، هي مش مستاهله كل اللي انت بتعملوه ده. طب وانا غلطت في ايه؟ ده انا بقول له تعالى اقعد هنا اهوت مرتاح وهحط لك الحاجه واشرب براحتك هنا. واعدل الدنيا. ما بعرفش اقعد انا والدنيا مكعوره. ما انت فاهم يعني. 5 وفاء جسمي هيريح بص واقوم. بص قاعد اقسم بالله الحاجه هتبوظ. حاجتي اللي هتبوظ امال جايبينها ليه؟ جايبينها مبوظه؟ انت قاعد كده لا ليه؟ لما هي مش هتستحمل جايبينها ليه؟ هو ابوك ايه ده؟ في ايه النهارده؟ ايه ده القعده دي؟ مش عارف يعني. طب انت أعمل- شايف أعمل يعني؟ إيه؟ ما خلاص عدوها. مش مستاهله يعني كل ده. لا ده ابوك كده ناويها على شكل. انت عايز تخرج يعني ولا ايه؟ ناويها على شكل عايز عشان ايه؟ عايز تنزل يعني؟ عايز ايه؟ تنزل؟ وانا لما ابقى عايز انزل اعمل لك مشكله عشان انزل؟ ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ لما ابقى عايز انزل اعمل لك مشكله عشان انزل؟ بس طب خلاص اوعى. ايه اللي عايز تنزل ده؟ ايه ده ايه ده الحق الحق ايه ده ايه ده؟ ايه طب ده؟ عايز انزل طب انزل. ومن غير مشاكل. لا انزل اهو. طب ايه يعني انت حبساني ولا لا ايه؟ يلا يا حبيبي يلا يلا يلا. اه لو عايز تنزل انزل. يا نهار ابيض. ايه اللي بتقوليه ده؟ ينفع كده اللي انت بتعمله؟ ونعمل انت ايه اللي بتعمله ده؟ نعمة ربنا ليه ترميها كده في الارض؟ شوف بقى انت ساكت ليه؟ حلو اللي بيحصل ده؟ اعمل ايه انا؟ حلو يعني صح ابوك اللي بيعمله ده؟ هات شويه تمر يلا. بس صدقت. ايه يا ضحى مالك؟ مالها ايه؟ عاجبك اللي هي بتعمله؟ اللي انا بعمله؟ يا ضحى انت معايا ولا معاها؟ ايه اللي دلوقتي انت معايا ولا معاها؟ قولي الحق. ايوه ايه ده؟ قولي الحق اللي ابوك عمله ده صح؟ انت معاها؟ اقفل يا ابني الباب ده عشان الناس ما تسمعش الصوت. انت تعالى انت هنا. تعالى انت معايا ولا معاها؟ انتوا بتضحكوا على وكسة ايه؟ ضحى انت معايا ولا معاها؟ معرفش. انت معايا ولا معاها؟ ايه ده ايه ده ايه ده؟ مع مين انت؟ ايه ده؟ معرفش والله. انت مع مين؟ وايه اللي معاه ايه يا حزب؟ ها معايا ولا معاها؟ مع مين انت؟ معرفش. لما اقول لك انت معايا ولا معاها قول انا مع ربنا. مع مين؟
ما ربنا. وانت؟ ايه سنه اولى ابتدائي دي؟ حصه اولى ابتدائي. انا كده وضوئي بطل بقى من اللي انا هبلته ده. انت روحي اتفضل. اللهم اني لا اسالك رب القدر. عايز ابص بجد بقى بجد. مش هرمي حاجه انا اهو، مش هرمي حاجه. دلوقتي انا قاعد مريح جسمي، تمام؟ هتفرق ايه لما تسيبيني 10 طب سيبها دقايق؟ كده من ايدك، سيبها. سيبها من ايدك طيب. ممكن اديكي في وشك. تديني في وشي؟ اه طب الحق ابوك في ايه؟ استهدوا بالله بقى، اقعدي يا ماما، روحي اتفضلي. لا اله الا الله، ايه ده ايه ده؟ روحي اتوضي يا ماما، انا مش عارف. انت ايه اللي بتعمله ده؟ انا مريح 10 دقايق، فيها ايه؟ لما تسيبيني مريح بعدين اقوم، وانا قولي لي غلطت؟ فيها ايه؟ وانا غلطت في حاجه؟ طب انا أقول لك على غلطت في حاجة. بقول له اقعد هنا، هحط لك الحاجه واشرب براحتك عشان انا مش حابه المنظر ده. طب المنظر ده فيه ايه يعني؟ وانا قالي عريان؟ انا عريان ايه؟ بقول انا لك قاعد. انا بحب الحاجه مترتبه يا سيدي يا ابراهيم. اقعد هنا اهوت واحط لك الحاجه واشرب زي ما طب ما انا بتقعد عارف كل انك يوم. بتحب الحاجه مترتبه، عشان كده انا عكشتها. يعني انت بتعمل عكس ما انا محبه يعني؟ اه. ليه كده؟ عشان اعمل مقلب. الكاميرا شغاله. انتوا عارفين؟ لا انا يعني بسبك الدور معاك. انتوا عارفين؟ بقى يعني ندخل في المود. يا نهار ابيض، انا جسمي اترعش. دي مش انا لا ليه؟ رجلي اترعش. معايا ولا معاها؟ ما ربنا. ايه اللي ضحكك في الكلمه دي؟ ضحكها في الكلمه دي ايه؟ هي عماله تضحك من اول لا. الحلم. لا يعني ايه اللي معايا ولا معاها؟ ازعلك انت ولا ازعلها هي؟ صح؟ من يومين كان جسمي مريح، تمام؟ المهم ايه؟ جيت قعدت نفس القعده دي، والله ما كنت قادر اقوم بجد. لقيت وفاء جايه متنرفزه، طب انت اقعد كويس ورص الحاجه واقعد كويس ومش عارف ايه. قلت لها ماشي، رحت ايه؟ مظبط الحاجه، قلت والله لو اوريكي حته مقلب. فانا عارف انها ايه؟ ايوه انا قلت لها. ده حبيبي. انا كنت قاعده معاكي جوه. لا قبل ما تقعدي معاه، قبل ما تقعدي والله. المهم ايه؟ قلت هي ما تحبش النعكشه، فقلت النهارده ايه؟ اعمل فيها المقلب ده. انا كنت قالب لك ده في الارض وعامل لك كده وعارف انها تيجي تتكلم. بس ما فيهاش حاجه لما تسيبيني 10 دقايق وبعدين اقوم. جسمي بيريح بجد. مش انت ساعات بتبقي بتطبخي وتقول قاعده مش قادره اقوم؟ بس عمري ما بنعكش الدنيا وانا قاعده. بقعد في جنب في حته كده صغننه من غير ما بهدل الدنيا قدامي. ليه مش ليه انا بس. طب ما تزعليش بقى، قولي حبيبي مش زعلان. هم اللي هيزعلوا. لا عمرهم ما يزعلوا. روحي اتفضلي. بجد انا كده وضوئي فشل. ما هي انت بصي طالما انت شاكه فيها فيعني روحي اتوضي على طول احسن. بس انت عايز تخرج دي، وانا لما ابقى عايز اخرج هعمل لك مشكله؟ ايوه زمان زمان والله كنت هتعمل مشكله. والله ما انا قاعد. يا جماعه زمان كانت بتغير عليا من الهوا الطاير. ما كانش اجي امشي ماسكه فيا واروح هنا بص عليا، اجي التليفون تقعد تفتش فيه. اهو. عشان متجوزه جون ترافولتا. ولا تقولي انت؟ لا يلا بقى لا عشان الفيديو ما يطول. عنديش حاجه في جلمنا ودول حبايبي ما اقدرش اخبي عنهم حاجه. الفيديو طول. اه والله. ازيك يا ضحى؟ يلا نسيبكم في رعايه الله وامنه وسلامته، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بجد ركبك ثابت؟ ايوه. ليه؟ انا كده برضه تاني. تيجي تقعد هنا يا ابني. ركبك ثابت ليه؟ انا ما بحبش بتوتر. طب اقول لك على حاجه، حتى لما بيبقى عندي حق وحد يزعق الاقي ركبي لوحدها. بتضحك على ايه؟ بضحك لما واحد يتخض يقول والله ركبي خبطت. ايوه من توتر نفسي. امال ايه؟ طب ما قلبي. طب صبي لي كوبايه. نعم. صوبيا. لا ما عندك. اه. هات انا في الازازه يا وفاء. لا في الكوبايه. لا مش هشرب في الكوبايه تاني. في الكوبايه؟
والله انت بتهرجي. انا بهرج معاكي، صب في كوبايه انت عارف.